لنا على الأرض لبنانان للشاعر اللبناني يوسف السودة. قالوا الطوائف والأديان ترهقه، قلت المفاخر في تعداد أدياني. ما مثل لبنان أرضا فوقها انبسطت حرية الدين والدنيا لإنساني. شعب سموح إذا صلى يرنحه دق النواقيس أو تجويد قرآني. وراية الأرز لا تدري إذا نشرت في القوم أحمد أو في القوم نصراني. إن بعت دينا بدنيا قصد منفعة وإن تبع وطنا فالكفر سياني. عقيدة كتب الأجداد صفحتها وسجلتها عصور بالدم القاني. لكل شعب على وجه الثرى وطن يعيش فيه ويرعاه بتحناني. ونحن بين حما أرزي ومهجره لنا على الأرض لبنانان اثنان.